هلا والله شباب. اليوم راح اشرح لكم شلون تقدرون تجيبون الكونكر بأقل وقت ممكن. فإذا كنت تريد توصل للكونكر فهذا الفيديو مناسب إلك. الخطوة رقم 1: التحضير قبل بداية السيزن. خليني أفهمك شلون. أول شي لازم تراجع إعداداتك، شوف الحساسية المناسبة إلك، ولازم تسوي إعدادات تناسب أسلوب لعبك، لأن الإعدادات والحساسية الدقيقة ممكن تفرق بين الفوز والخسارة بأي مواجهات مصيرية. قوة الإنترنت هم تلعب دور مهم. حاول تتجنب إنك تلعب على إنترنت غير مستقر، لأن اللاج والتقطيع ممكن يضيع كل تعبك، وبالنهاية ما راح تستفاد كل شيء. فإذا تقدر وعندك إمكانية استخدم واي فاي أو بيانات 4G قوية. الخطوة الثانية اللي هي استخدام الأسلحة القوية. لازم تكون عارف شنو الأسلحة المناسبة إلك واللي تحب تستخدمها. مثلا البعض يفضل الأنفور لأنه سلاح ثابت وسهل التحكم، بينما أكو لواعيب يفضلون الأسلحة اللي تسبب ضرر أعلى مثل الAKM والM7 والأسلحة الباقية. دائما خلي عندك نيدات وسموكات لأنهن راح يفيدنك بنهاية الزون. لا تنسى دائما خلي عندك ذخيرة كافية. النجاح بلعبة PUBG موبايل ما يعتمد على المهارات اليدوية فقط، بل أيضا على الاستعداد الذهني. خلي دائما عندك خطة واضحة وهدف محدد لكل مباراة. ذكر نفسك دائما أنك راح تلعب بذكاء مو فقط بالشجاعة. الخطوة رقم 3: استراتيجية اللعب الذكي. بهذا القسم راح أحكي لك عن كيفية التخطيط للمباراة. أولا اختيار موقع الهبوط. أبدا لا تفكر تنزل بمكان مثل سكول أو عماير أو بوشنكي أو مطار، لأن هاي الأماكن تكون مزدحمة وينزلون بها هواي ناس. اختار أماكن نسبية تكون بعيدة عن خط الطيارة، مثل مناطق يكون بها لوت محترم وما ينزلون بها هواي لواعيب، مثل منطقة ميلتا باور أو المناطق اللي تكون بعيدة وما حد يقدر يوصلها. اللعب بأسلوب الذكاء. البقاء هو المفتاح للوصول إلى الكونكر. أريدك دائما تتجنب الفايتات الغبية. حاول دائما تكون داخل الزون. الهجوم وعدد القتلات أكيد راح يزيد من نقاطك، لكن الشيء الأهم إنك تظل عايش وما تتحول للصندوق. التحرك بحذر. خلي دائما تحركاتك مدروسة من تريد تنتقل من منطقة لأخرى، وأهم شيء لازم تخلي عندك سيارة حتى تقدر تتنقل بسرعة داخل الخريطة. اختيار المعارك بحكمة. مو كل معركة تستحق تخاطر بها، فمن الأفضل أنك تهرب، خاصة إذا كان العدو متفوق عليك بالذخيرة والعدد. دائما فكر باللعبة كمباراة شطرنج، كل خطوة لازم تكون محسوبة ومدروسة. شوفوا شباب، خلي أقولكم شغلة، ماكو طريقة سهلة للوصول للكونكر. أنا شخصيا جربت هواي طرق ومرات كانت الأمور تتعقد، لكن بالصبر والتعلم من الأخطاء صدقوني تقدرون توصلون. إذا كنتوا فعلا جادين وتريدون توصلون للكونكر، التزموا بالنصائح اللي شاركتها وياكم، وويا الممارسة أكيد راح تشوفون تحسن كبير. وهاي كانت كل النصائح والطرق للوصول إلى الكونكر. أتمنى تكونون استفدتوا واستمتعتوا بالفيديو. إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا تخلونا لايك واشتركوا بالقناة حتى توصلكم كل الفيديوهات الجديدة اللي انشرها. شاركوني تجاربكم بالتعليقات، وإذا عندكم أسئلة همين اكتبوا لي بالتعليقات وإن شاء الله أرد على الجميع. نشوفكم بالفيديو الجاي. سلام.